المبارك سلام من الرحمن موصول بالرحمة. تنظم الجمعية الجهوية للمصورين وأرباب مختبرات تصوير بجهة الداخلة بدعم من المجلس الجهوي لجهة الداخلة والذهب، وطبعا بتنسيق تام مع الفيدرالية الوطنية لأرباب محلات ومهني التصوير بالمغرب، الملتقى الجهوي الأول للمصور المهني تحت شعار عدسة حرفتي أحمي. الصورة بشعر فلان أم الصورة بشعر علان، وللمتنبي وعلى المتنبي في ديوانه أكثر من 100 كتاب مؤلف عن الصورة في شعر المتنبي. إذا مرحبا بكم والإخوة الأعضاء المكتب الفيدرالي والضيوف الكرام. يطيب لي في البداية أن أرحب بكم جميعا في هذا اللقاء الذي شرفتمونا به، والذي يتزامن مع عقد الجمعية للملتقى الجهوي الأول للمصور المهني تحت شعار عدسة حرفتي أحميها ونعتز بها. واسمحوا لي قبل كل شيء أن أتوجه بالشكر الجزيل لكل من ساهم في إخراج هذا الملتقى إلى الوجود، في مقدمتهم مجلس جهة الداخلة والذهب والمديرية الجهوية للثقافة ومجموعة حسون ومختبر ناجي ومختبر قويرة، وكل من قدم لنا العون ويسر مهامنا. أيها الحضور الكريم، إن الزمن الذي نعيش فيه لم يعد يقبل أن يسير أي قطاع بارتجال ولا بفوضى، لذا أسست جمعيتنا من أجل تنظيم القطاع وإغناء للشأن الثقافي في مجال الصورة والإعلام. الكاتب العام للجمعية الجهوية للمصورين وأرباب محلات التصوير بجهة الداخلة والذهب. هذا الملتقى هذا كيجي تزامنا مع اجتماع الوفد الفيدرالي بجهة الداخلة والذهب اللي هو اجتماع الأول ديال المكتب الفيدرالي. ثانيا كيجي الجمع الشامل ديال المهنيين والمصورين بجهة الداخلة والذهب. بحكم أن الجمعية ديالنا جمعية فتية، قررنا أننا نديرو أول نشاط اللي يكون عبارة عن معرض ديال الصور الجماعية ديال الإخوان المصورين المهنيين، زائد معرض ديال آلات التصوير القديمة اللي بينهم بعض أول آلات التصوير اللي كتصور هنا في الإقليم ديال الداخلة. وكنتمناو إن شاء الله أنها تكون بداية ثمرات ديال المجهود ديال هذه الجمعية هذه، وشكرا وحد موفق للجميع. أنا حسن محمد، أمين حرفة المصورين والرئيس جمعية المصورين وأرباب المحلات جهة الداخلة والذهب. كما يكون في علمكم جينا نديروا هذا اللقاء أول لقاء نعني في الإقليم ديال الصورة بالورشات ديالها، فيها الصور وفيها واحد الشريط يعني غادي نعرضوا على حسب ديك المدينة ديال الداخلة، داك الشيء اللي داز فيها كامل من النهار الأول ديالها إلى يومنا هذا، يعني من داك الإنجازات اللي فيها وداك الشيء كامل اللي وقع فيها. وعندنا واحد المعارض ديال لي زاباراي داك القدام من هذاك النوع القديم، وفيه واحد النوع حديث ديال دابا. ودرنا هذا اللقاء يعني مع هذا المتوازي مع الاخر ديال الاجتماع الاول ديال الفيدراليه. داروا يعني كنا معهم في مدينه مراكش، اسسنا يعني الفيدراليه واحد المجهود يعني حضروا فيه واحد العدد ديال الجمعيات. محمد مكوار، رئيس الفيدرالية أرباب المحلات والمهنيين قطاع التصوير بالمغرب. جينا اليوم لمدينة الداخلة بدعوة من السي حسون محمد رئيس الجمعية الجهوية للداخلة والذهب، بحضور أول ملتقى اللي داروا في مدينة عيون. هذا الملتقى اللي تشوفوا تنظم يعني معارض وورشات ومسابقات يعني في مجال التصوير، واللي حنا جينا كفيدرالية وطنية كمكتب يعني كامل باش نحضروا معاهم في هذا الملتقى في هذا العرس ديالهم. هذا العرس هذا كما تعلمون بأن قطاع التصوير عانى لمدة سنوات من التهميش ومن العشوائية وهذا، واليوم الحمد لله مع هذه الافراد ديال الجمعيات ومع هذا الشيء اللي حنا فيه اليوم، هذا كله خير كبير. وحنا جينا نأزروهم وجينا نحضروا معاهم في هذا الملتقى هذا.